بيضحكوا علي، عمل ما عندي لبس. ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نايمين وفجأة ساعة حجارتنا علينا، قالت لنا قوموا راح صارت تنفجر من هنا عليكم. ما هو شيء ما صدقنا، قلنا بحياتنا ما صارت الشغلة. أنا ما قمت شلت أغراض، قلت لها راح آخذ أولادي لما وراقي أحسن شيء. لما وراقي وقاعدة آخذ والمي جايتني فجر هيك هيك، قمت طفت إيدي هون بالمية. حاجة كل شيء شوفت عينك. يعني بدي ولا بيته يحكي لحاله، ما بده حدا يحكي عنه. ما أنا غير الله وبس. لأن وضع سيء بالمرة. تو الأولاد شفتي قديش فرحوا بالثياب اللي استلموها. يعني كل جايهم شوف شو. نقدر علينا نعملوها، ما نقدر إلا ما نعملوها. أكثر شيء نوبات يناموا بدون عشاء، نوبات يناموا بدون، ما في بالمرة. في اشياء بيطلبوها منك ما بتقدر تجيبيها؟ كل شعب يطلبها، كل شعب يطلب الفروج، شعب يطلبوا يعني اكلات. نشوف اولاد الجيران يشتروا زربي ومشي، وليش ماما مشتري احنا ما بنشتري؟ يعني بيطلبوا كل شيء بيشتروا، يعني انت عارفه الاولاد كل شيء بيشوفوه بدهم اياه. انا هيك اضل حزينه إنه ليش ما اقدر اعمل لاولادي كل شيء. ومثل ما انت شايف يا استاذي انا قاعد على الطين، يعني لا اكل لا حرامات، كله هذا كبينا امبارح كله فجاه اجت انكسر علينا النهر من هون، شال المخيم كله. نطبخ هذا نستخدم هاي الطنجرة بفيك الصوري، يعني اكلنا خبيز. اغراضنا كلها هدومنا كلها كبينا ملابسنا. بس صدق الخبز ما فينا نشتري، ما معنا مصاري نشتري الخبز. وهلا احنا هلا طبخنا هالاكلات، فينا خبز ما عندنا هلا، في بيتنا ليكي ليكي حالته، حرامات ما عندنا ننام عليها، شيء ما عندنا ننام عليه، حتى الجيران عم يتضايقوا منا، ما عم يخلونا حتى نوبات ما بننام عندهم، بننام بالخيمة هون. انت قد ايه عمرك؟ عمري 11. 11؟ 11 مفروض تكوني عم تلعبي هلا، ليه ما عم تلعبي؟ احنا وين نلعب؟ شو بتتمنى يكون عندك؟ بتمنى بيكون في بيتنا أحسن، بيكون بيتنا أحسن من العالم، العالم هلا عم طيب علينا. ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم.